عموري، شوف هذا السمين ناشر صورته، راح اعلق له: يا بط يا بط اسبح بالشط. روح. هاي عموري، شوف العيون هذا عبالك ياباني، راح اعلق له اقول لك: انت شي يصير منك جاكي شان. روح. شوف هذا لا لحية ولا شوارب، راح اعلق له: انت محسوب علينا لو عليهن. روح حبيبي روح. عموري، بدل صورتي الشخصية بشرفك علق. لك شوف هذا معلق لي كاتب لي: هاي مناظرك مال الحيمشي، بشرفك هذا مو تنمر؟ هلو، الله بالخير، اللي ما يعرفني انا عمر الرياض وهذا الدكان. هاي الصورة للفنانة ايناس طالب تم التقاطها بمهرجان بابل قبل سنة تقريبا مع مجموعة من الصور. ايناس طالب كان عندها عرض مسرحي وسوت جلسة تصوير للترويج عن مهرجان بابل، وبكل بساطة هاي الصورة شالوها وحطوها بمقال صحفي. المقال عبارة عن قصة نشرتها المجلة البريطانية The Economist. زين، شنو قصة هذا المقال؟ يحكي عن ايناس طالب؟ لا. يحكي عن مهرجان بابل؟ لا. يحكي عن الجميلات العربيات بالوطن العربي؟ أيضا لا. المقال عنوانه: ليش النساء العربيات بدينات أكثر من اللازم؟ يعني ليش العربيات اسمان؟ واستخدموا صورة إيناس طالب كصورة توضيحية للموضوع، يعني اعتبروا إيناس طالب بدينة حسب مقاييسهم. طبعا الصورة انشرت بدون إذن إيناس طالب، وهواي ناس استغربوا، معقولة الأجانب يعتبرون إيناس طالب سمينة؟ يا معودين، نص الشعب العراقي معجب بجمالها، شلون سمينة؟ إيناس طالب تقول: كنت راجعة من الشغل ولقيت مجموعة من الأصدقاء يرسلون إلي هذا المقال، واستغربت حالي حال الناس وتفاجأت لأنه ما عندي علم راح ينشرون صورتي، ونشروا صورتي بموضوع وسياق أصلا بعيد كل البعد عن محتوى الصورة. وهذا المقال أنا أعتبره إهانة لكل مرأة عربية وعراقية. وقالت انه المجلة تلاعبت بصورتي وشوهتها بالفوتوشوب حتى ابين اكثر بدانة، وقالت انا لا احسب على النساء البدينات، ومن التسعينات اظهر على التلفزيون والناس تعرف شكلي ومظهري، وطبعا مظهري هو مظهر المرأة العربية الطبيعية. واستغربت ليش المجلة هالقد مهتمين بالمرأة العربية وما اهتموا بالبدينات بامريكا او باوروبا. وقالت من سوء حظهم اختاروا صورتي لأن ما كانوا يعرفون أني فنانة معروفة ولا يدرون أنه الناس راح تتضامن وياي لهالدرجة. ورغم أني إنسانة ما أحب إثارة الجدل، لكن المجلة دفعتني أن أطالب بتعويض مادي ونفسي عن الأضرار اللي لحقت بي، لأن هم انتهكوا خصوصيتي وتعدوا علي لكوني امرأة عربية وعراقية. أنا خريجة إعلام وأعرف قوانين الإعلام، ومن سوء حظهم حطوا صورتي، لكن من حسن حظي لأن أنا أعرف أحول الأزمات إلى مكاسب، ورفعت عليهم دعوة بمحاكم بريطانيا، وهم مطالبين حاليا برد اعتبار وتعويض مادي ونفسي. رئيس منظمة حقوق الإنسان علق على موضوع المقال، لكن ما تطرق لصورة إيناس طالب ولا اعتبرها إهانة أو إساءة إلها، ولا اعتبر هذا تجاوز بصفته هو المعني بحقوق الإنسان. طبعا احنا بدورنا سوينا استطلاع للرأي على الانستغرام، هل الصحيفة تنمرت على إيناس طالب لو هذا الشيء واقعي وما بي تنمر؟ وكانت هاي النتيجة. وأكيد نحب نعرف آرائكم بالموضوع، ونذكركم تابعونا على قناة سامراء الفضائية، وإذا كنت تشوفنا على الفيسبوك لا تنسى الإعجاب بالصفحة، وإذا كنت تشوفنا على اليوتيوب لا تنسى الاشتراك بالقناة، واسمحوا لنا نقفل الدكان ونشوفكم على خير.